Beta agonists and their clinical use. In beta agonist we have beta 1, beta 2 and beta 3 صح؟ البيتا 1 هم مين؟ هم الايزوبرينالين بيتا 1 agonist هم الايزوبرينالين and دوبيوتامين اوكي؟ الايزوبرينالين من اسمه كلمة ايزو means the same صح guys؟ كلمة ايزو means the same. Isobrenalin has the same effect on beta 1 and beta 2 okay؟ وبالتالي it is beta 1 and beta 2 agonist with the same effect on beta 1 and beta 2. انما الدوبيوتامين no. الدوبيوتامين عنده effect on beta 1 more than beta 2. ليه هذا مهم؟ لانه الافكت on beta 1 حيديني ايش زي ما حكينا في البيتا blockers. If you give beta 1 agonist you will increase the heart rate and you will increase the cardiac output okay. انما if you have effect on beta 2 انت حتقلل البلاد بريشر لانه حتعمل vasodilation لانه beta 2 stimulation in blood vessels حيديني vasodilation. فعشان كذا مهم اعرف انه الدوبيوتامين عنده beta 1 more than beta 2. انت لو نسيت حتعرف انه لو نسيت which one of these medications بيديني effect on beta 1 more than beta 2. افتكر انه الايزوبرينالين جاي من كلمة ايزو means the same وبالتالي الايزوبرينالين معناته beta 1 and beta 2 agonist with the same effect. انما الدوبيوتامين of course حيكون هو مين؟ هو اللي عنده effect على البيتا 1 more اوكي. جميل جدا. البيتا 2 اجونست هذول مره مهمين. البيتا 2 اجونست كمان لانه البيتا 2 اجونست حتسمعوا عنها في البالمونولوجي لما نتكلم عن السالمترول والسلبوتامول. السالمترول والسلبوتامول هم انهاليشنال اوكي، ينعطوا ان ازما ان سي او بي دي. ليه؟ لانه بما انهم بيتا 2 اجونست حيعملوا ريلاكسيشن اوف ذا برونكيال سموث ماسلز، وحكينا في فيديوز البيتا بلوكرز ازاي وليش اساسا بيعملوا برونكيال سموث ماسل ريلاكسيشن اوكي. طيب جميل جدا. وبالتالي these two medications سالمترول والسلبوتامول حيعملوا ايش؟ حيعملوا bronchodilation اوكي. السلبوتامول هو short acting اللي هو سابا، حتسمعوا عن حاجه اسمها سابا اللي هو short acting beta agonist. انما السالمترول هو اللابا اوكي اللي هو long acting beta agonist اوكي. انما it is long acting beta 2 agonist. You better say this beta 2 agonist اوكي. طيب جميل جدا. التربوتالين حتسمعوا عنه في الاوبستريك اند جاينيكولوجي لانه التربوتالين اي في تربوتالين يستخدم في البري تيرم ليبر اوكي، لانه بيعمل ريلاكسيشن الى اليوتراين سموث ماسلز اوكي. جميل جدا. ليه بيعمل ريلاكسيشن لليوتراين سموث ماسلز؟ لانه حكينا في الفيديوز اون بيتا بلوكرز انه any beta receptor معناته it is GS. what is GS؟ GS معناته G protein coupled receptor. GS S معناته stimulatory معناته ايش؟ معناته cyclic AMP حيزيد whenever you stimulate the beta receptor. لما تعمل stimulation للبيتا receptors cyclic AMP will always increase اوكي. ليه؟ لانه all beta are GS. all beta receptors are GS. S يعني stimulatory يعني يزودوا cyclic AMP. طيب لما الاي في تربوتالين ينعطى في البريترم ليبر ويروح الاي في تربوتالين الى اليوتراين سموث ماسل اوكي، حيعمل ايش؟ حيعمل بايندينج الى البيتا ريسبتورز. لما يعمل بايندينج الى البيتا ريسبتورز حيزود السايكليك ام بي. لما السايكليك ام بي يزيد في السموث ماسل زي ما حكينا في الفيديوز اون بيتا بلوكرز قلنا انه ايش اللي يحصل؟ يحصل ريلاكسيشن اوف ذا سموث ماسل. سايكليك ام بي في السموث ماسل عكس الهارت. في الهارت سايكليك ام بي يزود الكونتراكتيليتي والهارت ريت، انما في السموث ماسل حيعمل ايش؟ حيعمل ريلاكسيشن، ما يعمل كونتراكتيليتي، لا زياده سايكليك ام بي في السموث ماسل تعمل ريلاكسيشن اوكي. وبالتالي لما يحصل ريلاكسيشن في اليوترس بيحصل ايش؟ بيحصل inhibition الى البريتيرم labor. هل الانهبيشن هذا definite؟ no. اساسا most preterm labor will go into labor. يعني حتى لو اديت الاي في تربوتالين الليدي may go into labor اساسا. but they give IV تربوتالين and keep in mind انه they give IV تربوتالين in preterm labor. okay IV تربوتالين in preterm labor. norepinephrine. Norepinephrine عبارة عن the first line vasopressor in hypotension and septic shock. This is super high yield. You will definitely know this by heart. إنه the first line vasopressor أول medication أديه vasopressor يعني إيش guys؟ vasopressor يعني يعمل vasoconstriction يعني يرفع البلاد pressure. The first line medication بيرفع البلاد pressure في septic shock في hypotension and septic shock هو مين؟ هو النورابinephrine. وغالبا يقول لك ايش؟ انه after inadequate response to fluid resuscitation. يعني انت عديت البيشنت's fluid still patient's hypotensive. the first line medication هو مين؟ هو the first line vasopressor هو مين؟ هو النورابinephrine اوكي. طيب you must know this by heart. حيجيكم سؤال عليها definitely حيجيكم سؤال عليها. طيب
norepinephrine has effect on alpha and beta 1 receptor. This is the main effect of norepinephrine. Guys, norepinephrine عبارة عن catecholamine وبالتالي binds to all beta receptors. لكن the main beta and alpha receptors طبعا لأنه الالفا and beta receptors are adrenergic receptors. Okay. طيب جميل جدا. لكن keep in mind إنه norepinephrine effect is mainly on alpha and beta 1 receptors. ليه هذا مرة مهم؟ لانه لما تعمل ستيميوليشن للالفا 1 ريسبتور حتعمل ايش؟ حتعمل فازو كونستريكشن وبالتالي حترفع مين؟ حترفع البلاد بريشر. جميل جدا. لما تعمل بايندينج الى البيتا 1 ريسبتور حيحصل عندك ايش؟ increase in the heart rate and contractility وبالتالي حتزود الكارديك اوتبوت. Is this good in hypotension? Of course this is good لانه increase in the heart rate and contractility حيزود البلاد بريشر. اوكي. وزياده الفازو كونستريكشن كمان حتزود البلاد بريشر وبالتالي this is extremely good in hypotensive states. اوكي. طيب جميل جدا. When they ask you norepinephrine has effect on which adrenergic receptor the most effect of norepinephrine in which adrenergic receptor, the answer is alpha receptors. Norepinephrine has effect mainly on alpha receptors, then beta 1 receptors. Beta 2, forget about beta 2. Okay, no effect on beta 2. هو في extremely minimal effect on beta 2. اللي يديك effect on beta 2 هو الابinephrine mainly. إنما النورابinephrine بيديك effect on alpha 1 and beta 1. Remember this by heart guys. ليه؟ عشان تفتكروا إنه النورابinephrine هو اللي بينعطف الهايبوتنشن. ليه؟ لأنه stimulation of alpha 1 and beta 1 receptor is extremely